النبي عليه الصلاة والسلام يقول: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما كان، فطوبى للغرباء. بس الصحابة يسألون بعدها: من هم الغرباء يا رسول الله؟ فيقول: هم الذين يصلحون إذا فسد الناس. كيف تتم عملية الإصلاح بدون طلب حقيقي للعلم ونشر لهذا العلم؟ إلى أي واحد الله سبحانه وتعالى من عليه بحساب في الانستغرام أو حساب في التيك توك وفيه كثير من المتابعين اللي يتابعونه، لازم يستوعب فكرة أن الله سبحانه وتعالى يستعمله لخدمة دينه. كل مقطع أنت قاعد تنزله استوعب فكرة أن الله سبحانه وتعالى اصطفاك بين الناس عشان تخدم فيه دينك. علي بن أبي طالب رضي الله عنه يقول: لا خير في الدنيا إلا في رجلين: رجل أذنب ذنبا فهو يتداركه بالتوبة، ورجل هو يسارع في الخيرات. تخيل أنت الله سبحانه وتعالى قاعد يخليك تدل الناس على فعل الخيرات، وقاعد يخليك تدل الناس على كيفية التوبة. في دوامة الفتن وفي مستنقع المحتوى الهابط اللي تقريبا 90% من صناع المحتوى ما هم قاعدين يقدمون إلا انحطاط أخلاقي وفساد عظيم جدا، أنت الله سبحانه وتعالى اختارك عشان تزاحم أهل الباطل. فلا تخلي اليأس يدخل قلبك ولو 1%. كلنا على يقين أن الشهرة مفسدة عظيمة وأن فتنها ما توقف، لكن لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من الحمر النعم. أسأل الله العظيم أن يستعملنا ولا يستبدلنا، وأن يهدنا ويهدي بنا.